معناتها اليوم نساء تونس ورجال تونس معجبين بها اعجاب كبير بصراحه. القوة نتاعها كيفاش تتحرك، كيفاش بنت شكري بالعيد زادت تبارك الله عليها، معناتها كل الشجاعة تحسها شكري بالعيد صغير معناتها بالقوة بالشجاعه. ربي يفضلهم به. محمد العربي المازني اليوم باش يحكي على الاحداث الاخيرة اللي صارت في موضوع خطير برشا. نستقبلوا محمد العربي المازني. السلام عليكم. السلام patron. انا احداث خطيرة وانا لا ولد عمي. انا من اليوم قررت باش نغير في خطي التحريري. باي لعبونا بالكرتوش ابو قالب. شو مكا تسمع قبل كانوا عندك زوز فطاير، تو ولات عندك زوز شطاير بالله. لا يا خويا انا باش نحكي لكم هاكا حضرتكم سكتشوات تاع عام قدام. باش نحكي لكم على الصرف. باهي ايش معناتها تطلع في الكار الشوفير ما عندوش صرف ولا خلاص؟ معناتها نحب نفهم، ماهوش موضوع مهم هذا. وش بيك تاخذ باجات الكواش ما رجعلكش 10 فرنك؟ علاش ما رجعلكش؟ زعما ما عندوش صرف. وباش نحكي على حاجة اخرى زاد، موضوع اخر فيه نقد زاد. ايش معناتها الكراسي يتقطعوا اخر العام؟ هذوك راهو يساهموا في تلوث البيئة، باهي، ويساهموا في قراءة طائر الاقلق. واضح؟ اكثرش من هكا خويا والنقد. انا خويا ذاك هو باش نقعد نحكي كان هكاك، وباش نحكي على زقزقه العصافير اخش بها تبدلت. هل ان لعدم توفر كمية الزوان ام انه الزوان اللي موجود مغشوش؟ معناتها ولا ذكر الغش. اش معناتها كي نحل كف تاع رمينا فيه 5 شوك؟ ها؟ اش معناتها تحب نف يا وينو سيد الهاني لهنا؟ وينو اعلام العار؟ وش معناتها كي نعيط انا ال serveur نقول له جيب لي ولع جيب لي طافي ندور بماره وحنولي؟ يا خويا انا حضرتكم سكتشوات هذوما وعملنا لكم هاك الخط الاخضر، هاك اللي ما عجبتوش حاجة يتصل بينا نبدلوا خويا، معنا حتى مشكل. شي واحد على سكيتش معناتها ينجم يعطل مسار ديمقراطي ولا يبث البلبلة في اطراف الوطن لا خويا انا رايض على روايتي، وكيما قال شكسبير اللي خاف ما نجاش وليد عمي. واضح؟ هاي الولاد عربي. نعم. شنو؟ سد شوية فلوس. شنو نعمل بها؟ اشري بهم حاجة.